الكسل والنشاط. في الواقع أنا إذا تكلمت عن النفس أحب دائما أن أبدأ بقول الله تبارك وتعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. النفس هي كنز في يد الإنسان. الإنسان هو الذي يزكي نفسه وهو الذي يدسي نفسه. ليس هناك شيء يرفع الإنسان به نفسه أعظم من قوة العزم والإرادة والسعي والعمل. وفي المقابل ليس هناك شيء يدسي الإنسان به نفسه إلا سوء الإرادة وسوء العمل والكسل. نظرتك إلى الوقت هي التي تجعلك من أهل الكسل أو من أهل النشاط. هل الوقت بالنسبة لك فرصة تغتنم أم أنه عبء تريد أن تتخلص منه وتقتله؟ هذه هي النظرة الأولى. الفكرة الثانية: لابد أن يكون لديك أعمال واضحة تطلبها. أريد أن أقرأ في القرآن، أمارس الرياضة، أصلح أبنائي، أقرأ في الكتب، أتعلم لغة، أطور نفسي في مجال عملي، أصلح شيئا في المنزل، أفعل أي شيء. لابد أن تكون هناك أعمال واضحة قبل أن تتحدث عن المحافظة على الوقت أو تتحدث عن النشاط. الأمر الذي بعد ذلك: أنت تحتاج إلى 3 أمور: أن تكتسب العادات الحسنة، وأن تتخلص من العادات السيئة، وأن تثبت العادات الحسنة. يعني إذا أردت أن يغير الله حالك فلا بد أن تغير ما بنفسك. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. في المقابل لابد أن تتخلص من كل سبب يعينك على الكسل، مثلا إدمان الهاتف، ومثل إضاعة الوقت في الجدال أو كثرة الكلام، أو مثل إضاعة الوقت في مشاهدة الأحداث أو الأخبار. كل هذه الأمور تفسد عليك حياتك. الدوافع: كيف أعود نفسي على النشاط؟ أول أمر هو الاستعانة بالله وكثرة دعائه. الله سبحانه وتعالى قال: وما بكم من نعمة فمن الله. النشاط والجد والعزم من أعظم نعم الله، ولا يدرك إلا بالله تبارك وتعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله. المعنى الثاني: فيما تفكر وماذا تعمل، وما هي دوافع عملك. كل إنسان من الناس، حتى الذي يقول أنا كسلان، هو نشيط في هواه. ممكن يصحى الصبح بدري جدا عشان يسافر، أو عشان يتفرج على فيلم، أو عشان يتابع مباراة. يعني عنده نشاط، لكن النشاط موجه لما تهواه النفس. لكن إذا جاءت معالي الأمور وجاء الخير وجاءت الطاعة وجاءت الرياضة فإنه يكسل. فبالتالي لا يمكن أن ينشط الإنسان على شيء إلا بقدر دوافعه. كذلك الشخص الذي يستيقظ من نومه، يقوم الليل، يمارس الرياضة، يجلس مع أبنائه يربيهم، يتعلم، يطور نفسه، لا بد أن يضع أمامه ثمرات هذا العمل. الإنسان لا يتحرك إلا بالدوافع. على قدر يقينه بالدوافع وعلى قدر شعوره بثمرة هذا العمل يقوى عليه حتى لو كان صعبا. الفكرة التي بعد ذلك: لابد أن تعلم أن العادة التي تضيفها إلى يومك ستكون صعبة في بداية الأمر، لكن بعد ذلك ستفعلها بتلقائية وطلاقة. النفس على ما تعتاد منك. إذا عودت نفسك على النشاط وعلى الجد وعلى العزم وعلى إنجاز ما تريد وما تطمح، ستعتاد نفسك، وستتحول هذه النفس إلى معين، وستفعل هذه الأمور بكل بساطة وتلقائية. لكن إذا اعتادت نفسك على الكسل والنوم والتفريط والتخلي عن الهدف الذي قصدته، فنفسك لن تعينك أبدا، بل ستزيدك سوءا. من الأمور المهمة التي أنصح بها كثيرا من الشباب 4 أمور: العادات اليومية، المحافظة على العبادة، ممارسة الرياضة، الاهتمام بالتغذية الصحيحة. لأن كثير من الناس هو الكسل هذا هو نتيجة وليس مقدمة، يعني هو عرض لمرض. ما هو المرض؟ المرض هو التفلت. إنسان عايش يشاهد ما يحب، يفعل ما يشاء، يفعل ما يهواه، فبالتالي يكسل عن الأعمال التي يطلبها. كم شخص من 20 سنة كاتب برنامج أنه يريد أن يتعلم القرآن أو يطلب العلم أو يحفظ القرآن أو يعلم أبنائه أو يتعلم لغة أو يمارس رياضة، ولم يفعل شيئا من ذلك. يعني هو كاتب الورقة ولم يعمل بها. فبالتالي لابد أن تعلم أنك يمكن أن تتغير. شوف ربنا يقول: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذن أنت قادر. أولا النفس تتغير، وأنت قادر على تغيير النفس، فلابد أن تستعين بالله تبارك وتعالى.